احتفلت الفنانة إليسا بعيد ميلاد الفنانة اللبنانية هيفاء وهبي، واللي بيوافق اليوم الجمعة 10 مارس الجاري، وده أثناء حفلهم بدولة قطر. وصعدت هيفاء وهبي على المسرح لتقديم فقرتها الغنائية بجانب النجمة إليسا، ولكن اتفاجأت بتورتة كبيرة على المسرح أحضرتها إليسا ليها بمناسبة عيد ميلادها. وغنت إليسا لهيفاء وهبي على المسرح أغنية سنة حلوة يا جميل وسط سعادة كبيرة من جمهور الحفل. وبتبلغ هيفاء وهبي من العمر 51 سنة، فهي من مواليد 10 مارس عام 1972.